في هذا الفيديو ستشاهدون كيف أصبح فاردينيو من مجرد شخص يتمهبل في التيك توك إلى جنرال يهدد أمن مالي. ويلي كي مرحبا بكم فيديو جديد. سمحوا لي ذو اليامات ما رانيش كاع نحط الفيديوهات بزاف، mais هذه الخطرة كنت vacances في المالديف. راك تعرف دخلونا شوية دراهم تاع اليوتيوب، هي قلت والله ما نخليها في قلبي. اي انا كنت مهني في امان ربي، متكي فوق كرسي مقابل بطريق وهم يعوموا في البحر، حتى وين نسمع التليفون يصوني. رفدت التليفون، شفت في التليفون، التليفون شاف فيا، ايا ولقيت الاخ ديدين يعيط لي. الو السلام عليكم ديدين. قال لي وعليكم السلام، ولقيتو يلهث. قلت له واش بيك ديدين؟ قال لي وين راك؟ دواري مخلطه هنايا، وقال لك راح ندخلوا في حرب. ايا انا فاق لي ديك الهضرة، قلعت direct للجزائر. راك تعرف récupérer ال mot de passe تاع اليوتيوب. وصلت للجزائر، فتحت ال PC، درت ال mot de passe، بيناتنا ال mot de passe من 1 حتى 9. ايا انا ريكيبيريت ال mot de passe وجيت رايح. وين رايح؟ للمالديف، بينما ما كملتش ال vacances تاعي. وقبل ما نخرج من الدار دخلت تيك توك، وفما فهمت كلش. لقيت باللي الخبر اللي قالوا لي الاخ ديدين ما كاش منه، وباللي غير فاردينيو راه داير كذا كنش. وقبل ما نعرفوا واش دار فاردينيو لازم نعرفوا شكون هو فاردينيو. يا درا كي ترجمتها لكم شكون هو فاردينيو، قصدي الجنرال فيردينيو. اسمه الحقيقي فارس الدين بالعسكري. زاد الجنرال فيردينيو في 9 مارس سنة 1969، وزاد فيردينيو في ولاية بلعباس. اسم فيردينيو اللي هو مقتبس من ممثل إيطالي، معناه الحرفي هو القصير الأخضر ولا الطويل الأخضر. أول ظهور لفيردينيو كان يوم ملحمة أم درمان، وكان عن طريق فيديو له وهو يعطي رأيه عن الواقعة. عبالك انا لو كان ماشي اليوتيوب كنت راح نخرج شيخ تاع عربية والله. ايوا بعد ما عرفنا من هو فيردينيو نجوزو الفاصل الاعلاني. تطبيق تيمو، تطبيق مختص في الشراء عبر الانترنت، بصح انا جبت لك كيفاش انت تقدر تجيب منه دراهم. ايه، اول حاجة تحمل تطبيق تيمو وتدخل خانه البحث وتكوبي الكود اللي راح نخليه لك في ال description اللي هو صندوق الوصف وتحطه فما، وبعدها راح تخرج لك هذه الواجهة، مبروك عليك ديت 1 دولار. ايا ولا راك باغي تزيد تدخل دراهم، دروك على هذه الخانة واربط حساب من حساباتك، سواء يكون يوتيوب ولا تيك توك ولا انستا، المهم يكونوا فايتين 1000 مشترك. وبعدها يظهر لك هذا الكود، بارطاجيه مع اصحابك، وجميع واحد راح يدخل عن طريقك راك رايح تدخل دراهم. هيا بصحتكم. وبعد ما عرفنا شكون هو جينيرال فيردينيو، صبر صبر، كيفاش وباه ولا جينيرال؟ دوك نفهمك عزيزي المشاهد. صار لها كيما تاع سيدي علي اللي كان يغني راي وبين ليلة ونهار تابو ولا يصلي. هكا فيردينيو بين ليلة ونهار ناض لقى روحو جنرال، ولات دولة المالي تخاف منه ودلو ألف حساب. وانا راح ندخل بين ذيك الليلة وذاك النهار ونفهمكم كيفاش فيردينيو ولا جنرال. سمعتوا بالطائرة المسيرة اللي طيحت في الجزائر؟ هذيك الطائرة بالذات كانت تابعة المالي والنيجر وبوركينا فاسو، وكانوا شارينها facilité ب 30 مليون دولار امريكي، وكانوا دراهم مازال ما كملوهمش. النيجر وبوركينا فاسو جبدوا رواحهم كي سمعوا باللي الطائرة تاعهم دخلت للمجال الجوي الجزائري وطيحتها الجزائر. لكن المالي دورتها حرب إعلامية، ومن هو أفضل جندي جزائري نقدر نعتمد عليه في هذه الحرب؟ فيردينيو، أو بمعنى أصح الجنرال فيردينيو، واللي بدوره بدا فورا بالهجوم بمقاطع فيديو طبعا وهو يرتدي الزي العسكري، واللي خلى الإعلام المالي وسكان مالي عامة يحسبوه جنرال متقاعد، وهدروا عليه في التلفزيون المالي بصالح العبارة جنرال جزائري متقاعد يهدد دولة مالي. يهضر اللغة العربية والله غير نصلح مذيع تلفزيوني mais الظروف ما تسمحش. نرجع لموضوعنا. ايو فيردينيو واصل في الهجمات التكتيكية تاعو في تطبيق التيك توك طبعا، ووصل حتى وين قال بصالح العبارة ايضا انني انا فيردينيو اعلن نفسي رئيسا لدولة المالي. هذرت بزاف. عزيزي المشاهد، إلا ما تعرفنيش أنا اسمي صامزاد وهذه قناتي على اليوتيوب. وإلا راك دايما تتفرجني دير j'aime كيما داري غير باش رانا كملنا الفيديو. وهذا كان فيديونا لنهار اليوم، نتمنى اني كنت عند حسن ظنكم بيا، وهذا ما كان.